Hi guys, I hope you're all good. إن شاء الله كلكم تكونوا تمام. اليوم الميك اب توتوريال عن هذا very soft strong ميك اب ويكون كتير شمري وجلامي. وإن شاء الله يعجبكم. شوي استصعبت كم شغلة بس مش الحال، وأكيد انتو كمان رح تقدروا تعملوا، وكلنا بنقدر نعمل أحلى ميك اب لإلنا، بس أهم شي نركز شوي وبيطلع معنا كل شي بيرفكت. وإن شاء الله يعجبكم، وإذا عجبكم أكيد ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. Enjoy!